اي. ما حد كشفتك انه انت تخونها؟ ابد. ولا وحده؟ ابد لحد الان. زين مسلم، انت ما ناوي تتزوج وتختار وحده بيها؟ عليك وعلى شهرتك، خايس ابن الخايس. ايش راح تبقى حياتك؟ يعني تخيلي قدام القناة اقول لك إياها، اذا كشفتني واحدة من عندهن غير الله شاهد يصير الكتل مالي حلال. بس هسه انت ما راح تكشفك وحده، كلنا راح يكشفنك. هن كلنا راح يكشفني من خلال راح تخسرهن كلهن. ما اخسرهن. غير ما احكي. انت مستعد اني انشره لهذا اللقاء ترى؟ شنو؟ انشره. انشريه. متاكد؟ وين ما يوصل خليه يوصل. ها هي؟ عاد تخسرني الله محمد وعلي وياها. والله انت بطل، والله انت شجاع ابن شجاع. اكو غيرها. اكو غيرها. لا تنسون like والمتابعة شباب. كان معكم يونس التركي. الزراب. احكي قول انا علاوي. وعلاوي الله يطيح حظه. عود وعلاوي. لا لا لا، وعلاوي كان معكم علاوي يونس. اي هسه.